يعني من ورا حديثك بين انه عندك experience، بس انا ما في وصفك دغري. ما فهمت، انه ال CV تبعي ما بكفي؟ لا، بس بدك تخلي حدا يدق لي يتوصى فيكي. يعني بدك تشوفي شي حدا بتعرفيه بيعرف شي حدا، هيداك بيعرف شي حدا بيعرفني، المهم يوصل لي التليفون. يعني بدنا نعمل الاشياء على الاصول. الاصول كثير مهم، الاصول. يلا، it was nice doing business with you. تفكيرك صار غير محل ونحن معك. بيروت بير، بيرة تفكيرها جديد. صار وقتها. وعلى فكرة it's a nice idea البيرة بالشتوية.